السلام عليكم البنات، بغيت نشارك معكم la commande ديالي من شركة انابيلا. ها هما منتوجات انابيلا الطبيعيه، تبارك الله. جبت تبارك الله منتوجات متنوعه. انا من النوع اللي كناخذ الكتالوج، كنحل الوريقات ديالو وتنشوف وتنقول اشنو هما الحاجة اللي ممكن تباع ليا، شنو هي الحاجة اللي ممكن نشوف ال client وياخذها. فركزت على les bains douche لان الصيف هذا الناس كيبغيو ينتعشوا، كيبغيو ياخذوا les bains douche. كذلك جبت الماسك ديال الشعر، جبت les shampoings، جبت shampoing sans sulfate، الناس اللي كيديروا الصباغه وكيديروا les mèches لشعرهم. جبت زيوت متنوعه، التبريمه والعكر الفاسي بالنسبة للحمامي، الناس اللي كيبغيو يديروا هذا الشيء في الحمام. جبت كذلك البنات اللي كيعانيو من القمل، جبت الشامبوان و lotion traitement ديال anti-peau، وجبت ال bronzage هذا كديريه في البحر باش ما كيتحرقوش الكتيفات ديال الوليدات او حتى ديال الكبار. جبت زيت انابيلا، زيت تساقط غنية عن التعريف اللي كتعاني من تساقط الشعر. كيف ما تشوفوا البنات، مجموعة ديال المنتوجات متنوعه. وخديت ال cadeau ديالي، بغيت نوريكم البنات المقالي غزالين وثقالين تبارك الله، فنين، مقلة ثقيله، ثلاثة ديال المقالي. ها نتوما الحجم الصغير والميان والكبيره. ها نتوما البنات تبارك الله غزالين كيحمقوا. فاللي كيميز انابيلا هو ان كل commande عندك معاها cadeau ديال الكوزينة فابور. كتاخدي commande رابحه فيها 30% وكذلك كتاخدي cadeau مجاني من شركة انابيلا. فاللي بغى يلتحق معنا وبغى يتسجل معنا، مرحبا والف مرحبا به.